انتهت منذ قليل مباراة نادي الزمالك ونادي بيراميدز بالتعادل الإيجابي 2-2. كانت مباراة متكافئة بين الفرقتين. قدر فريق بيراميدز أن يحرز هدف في الشوط الأول، ولكن الزمالك قدر إنه يرجع تاني للماتش ويتعادل، وكمان أحرز الهدف التاني كمان. ولكن بيراميدز مسكتتش وحاولت وضيعت فرص، ولغاية لما قدرت تحرز هدف التعادل. المباراة كانت قوية جدا، كانت فيها فرص كتير وخصوصا لفريق بيراميدز اللي أدى مباراة كويسة، كان هو الأقرب للفوز. أحرز أهداف نادي بيراميدز عبد الله السعيد في الدقيقة 24 ورمضان صبحي في الدقيقة 77. أما الزمالك نبيل عماد في الدقيقة 56 وإبراهيم نضاي في الدقيقة 62. دي إحصائيات المباراة. وده جدول ترتيب الدوري بعد انتهاء الأسبوع الأول.